سوف نتعرف في هذا الجزء على بعض البرامج الملحقة في نظام التشغيل Windows XP. ويحتوي نظام التشغيل Windows XP على العديد من البرامج، والتي تتدرج من الألعاب والبرامج الترفيهية حتى الشبكات والأدوات الشخصية. وتوجد معظم البرامج الملحقة بنظام التشغيل في القائمة الفرعية Accessories. وللتعرف على بعض البرامج الملحقة بنظام التشغيل نفتح القائمة Start، ومنها القائمة الفرعية All Programs، ثم القائمة الفرعية Accessories. وفي أعلى هذه القائمة نرى القائمة الفرعية Accessibility. وتحتوي هذه القائمة على العديد من الأوامر التي تستخدم لتسهيل التعامل مع الحاسب بالنسبة للأشخاص ذوي الاحتياجات السمعية والبصرية والحركية الخاصة. وبفتح القائمة الفرعية Entertainment نجد العديد من البرامج التي تستخدم للتعامل مع الوسائط المتعددة. فنرى في أعلى هذه القائمة البرنامج Sound Recorder، والذي يمكننا من خلاله تسجيل أو مزج أو تشغيل أو تحرير الأصوات. ولكي يتم استخدام هذا البرنامج فلا بد من وجود بطاقة صوت Sound Card وسماعات Speakers متصلة بالجهاز، بالإضافة إلى ميكروفون لتسجيل الصوت. وبالعودة إلى القائمة الفرعية Entertainment واختيار Volume Control يتم فتح المربع الحواري الخاص بالتحكم في متغيرات الصوت. ففي أعلى المربع الحواري توجد المؤشرات المنزلقة الأفقية Balance، والتي تستخدم لتحويل الصوت بين السماعة اليمنى والسماعة اليسرى. وأسفل هذه المؤشرات نجد المؤشرات المنزلقة Volume، وتستخدم هذه المؤشرات للتحكم في مستوى الصوت، حيث يمكننا زيادة مستوى الصوت بتحريك المؤشر إلى أعلى، وبتحريك المؤشر إلى أسفل يتم خفض مستوى الصوت. وأسفل هذه المؤشرات نرى الاختيار Mute، وبتشغيل هذا الاختيار يتم إيقاف الصوت. ويمكننا الوصول إلى متغيرات تسجيل الصوت بفتح القائمة المنسدلة Options واختيار Properties، ومن المربع الحواري Properties نختار Recording، ثم نضغط OK. فيتم عرض الأشرطة المنزلقة الخاصة بالتحكم في تسجيل الصوت، حيث يمكننا ضبط مستوى الصوت الخاص بالتسجيل. والآن نغلق هذه النافذة ونعود للقائمة Entertainment مرة أخرى. ونرى أسفل هذه القائمة البرنامج Windows Media Player. ويستخدم هذا البرنامج لتسجيل الوسائط الرقمية Digital Media مثل ملفات الصوت Sound Files، وملفات الفيديو Video Files، والإسطوانات سواء كانت CDs أو DVDs. كما يمكننا من خلال هذا البرنامج الاستماع إلى الراديو من خلال الإنترنت Internet Radio، وكذلك إنشاء اسطوانات موسيقية Music CDs. وبالعودة إلى القائمة Accessories نرى العديد من البرامج الملحقة الأخرى. فنرى هنا البرنامج Address Book، ويستخدم هذا البرنامج لحفظ بيانات الاتصال الخاصة بالأشخاص مثل الاسم والعنوان والبريد الإلكتروني إيميل ورقم الهاتف. والبرنامج Calculator وهو عبارة عن آلة حاسبة يمكن استخدامها لأداء العمليات الحسابية التي نستطيع إجراؤها على الآلات الحسابية العادية، فهي تقوم بإجراء العمليات الحسابية الأساسية. وبالإضافة إلى ذلك يمكننا تحويل هذه الآلة إلى آلة عملية Scientific Calculator لتنفيذ عمليات الدوال Functions مثل اللوغاريتمات، وذلك عن طريق اختيار Scientific من القائمة View. وبإعادة فتح القائمة Accessories واختيار Command Prompt يتم فتح النافذة Command Prompt،
وتستخدم هذه النافذة لتنفيذ بعض الأوامر المتعلقة بنظام التشغيل، مثل استعراض أو حذف أو نسخ أو تغيير أسماء الملفات والعديد من الأوامر الأخرى، وذلك عن طريق كتابة الأمر الذي نريد تنفيذه، ثم الضغط على المفتاح Enter من لوحة المفاتيح لتنفيذ الأمر. ونرى هنا البرنامج Notepad، وهو عبارة عن محرر كتابات يستخدم لتحرير المستندات والملفات النصية البسيطة. أما البرنامج Paint فيستخدم لتصميم الصور البسيطة، كما يستخدم لتحويل ملفات الصور من نوع إلى نوع آخر، ويمكننا استخدامه أيضا لإرسال الصور عن طريق البريد الإلكتروني. وبالعودة إلى القائمة Accessories نرى الارتباط Tour Windows XP، ويستخدم هذا الارتباط لتشغيل عرض للمميزات الجديدة والمثيرة لنظام التشغيل Windows XP. أما البرنامج Windows Movie Maker فيستخدم لتسجيل ملفات الفيديو والصوت من خلال مصدر خارجي إلى جهاز الحاسب، كما يستخدم لاستيراد ملفات الصوت والفيديو وتحريرها وتنظيمها وإرسالها عن طريق البريد الإلكتروني. ويستخدم البرنامج WordPad لإنشاء وتحرير المستندات والملفات النصية، وسوف نتعرف على هذا البرنامج في الأجزاء القادمة. وبالانتقال إلى القائمة All Programs نرى العديد من البرامج الملحقة الأخرى، فبفتح القائمة Games نجد العديد من الألعاب الفردية والجماعية التي يتم ممارستها من خلال شبكة الإنترنت. سوف نتعرف في هذا الجزء على أحد البرامج الملحقة بنظام التشغيل Windows XP، وهو محرر الكتابات WordPad. ويستخدم محرر الكتابات WordPad لإنشاء وتعديل المستندات النصية ذات التنسيقات المتقدمة. ولفتح محرر الكتابات WordPad نفتح القائمة Start، ومنها القائمة الفرعية All Programs، ثم نختار WordPad من القائمة الفرعية Accessories. سيتم فتح محرر الكتابات WordPad، وبمجرد فتح محرر الكتابات WordPad فإنه يقوم بإنشاء مستند جديد له الاسم Document، حيث يمكننا إضافة وتنسيق الكتابات التي نريدها. وكما نرى أن البرنامج يحتوي على العديد من القوائم المنسدلة Pull Down Menus، والتي تستخدم للوصول إلى الأوامر المختلفة داخل البرنامج، والعديد من طرائق الأدوات التي تستخدم لإجراء التنسيقات المختلفة على الكتابات. في المنطقة Work Area يتم إدخال وتنسيق الكتابات، وللتعرف على التنسيقات المختلفة التي يمكن تطبيقها على الكتابات نقوم بإدخال بعض الكتابات ولتكن BC Lab Graphics. ولتغيير تنسيق هذه الكتابات لابد من اختيارها أولا، فنقوم بالضغط على هذه الكتابات لاختيارها، ومن شريط أدوات التنسيق Format Bar يمكننا تطبيق العديد من التنسيقات، مثل تحديد محاذاة الكتابات أو تغيير الخط أو حجم الخط أو لون الخط المستخدم. ولعمل محاذاة للكتابات جهة اليمين نضغط على المفتاح Align Right، ولعمل المحاذاة جهة اليسار نضغط على المفتاح Align Left، ولعمل محاذاة إلى المنتصف نضغط على المفتاح Align Center. ولتغيير الخط المستخدم مع هذه الكتابات نختار الخط الذي نريد استخدامه من القائمة Font، ومن القائمة Font Size نختار حجم الخط. ولتغيير لون الكتابات نضغط على المفتاح Color، ونختار اللون الذي نريده من هذه القائمة. كما يمكن إظهار الكتابات بخط سميك بالضغط على المفتاح Bold، أو بخط مائل بالضغط على المفتاح Italic. كما يمكن إظهار خط أسفل هذه الكتابات بالضغط على المفتاح Underline.
ويمكن الوصول إلى جميع هذه التنسيقات من خلال القائمة المنسجلة فورمات. وفي شريط الأدوات تول بار نرى العديد من المفاتيح التي تستخدم لإنجاز العديد من المهام المختلفة داخل البرنامج. فلعمل نسخة من هذه الكتابات نقوم باختيارها، ثم نضغط على المفتاح كوبي من شريط الأدوات تول بار، أو نقوم بفتح القائمة المنسجلة إديت ونختار كوبي. وللصق الكتابات التي قمنا بنسخها إلى أي موضع آخر نقوم بالانتقال إلى الموضع الذي نريد لصق الكتابات به، ثم نضغط على المفتاح بيست من شريط الأدوات، أو نفتح القائمة المنسجلة إديت ونختار بيست. كما يمكننا قص هذه الكتابات من موضعها ولصقها في موضع آخر، ولعمل ذلك نقوم باختيار هذه الكتابات ثم نضغط على المفتاح كات من الشريط تول بار، أو نفتح القائمة إديت ونختار كات، ثم ننتقل إلى الموضع الذي نريد لصق الكتابات به ونضغط على المفتاح بيست من شريط الأدوات. ويمكننا التراجع عن الخطوات التي قمنا بإجرائها باستخدام المفتاح undo. كما يمكننا إدراج التاريخ والوقت داخل المستند بالضغط على المفتاح date time من شريط الأدوات، أو بفتح القائمة insert واختيار date and time، فيتم فتح المربع الحواري date and time، فنقوم باختيار تنسيق التاريخ والوقت الذي نريده من هذا الجزء، ثم نضغط OK. ولحفظ المستند الحالي نضغط على المفتاح Save من الشريط تول بار، أو نفتح القائمة فايل ونختار Save، فيتم فتح المربع الحواري Save As، فنقوم باختيار الموضع الذي نريد حفظ الملف به من القائمة Save In، أو نقوم باستخدام الموضع الافتراضي لتخزين الملفات وهو المجلد My Documents، ومن القائمة Save As Type نقوم باختيار التنسيق الذي نريد حفظ الملف به، وفي الخانة File Name نقوم بإدخال اسم الملف وليكن text1، ثم نضغط Save، فيتم حفظ الملف. وبالنظر إلى شريط العنوان نلاحظ أن اسم الملف قد تغير إلى text1، ونرى في الشريط تول بار العديد من المفاتيح الأخرى، فنرى هنا المفتاح Find، ويستخدم هذا المفتاح للبحث عن كلمة أو جملة داخل المستند الحالي، ويستخدم المفتاح Print Review لعمل معاينة للصفحة قبل عملية الطباعة، ويستخدم المفتاح Print لطباعة المستند الحالي بالكامل. ومن المفتاح New يمكن إنشاء مستند جديد، ولفتح مستند موجود بالفعل نضغط على المفتاح Open، أو نفتح القائمة File ونختار Open، فيتم فتح المربع الحواري Open، ونقوم باختيار الملف الذي نريد فتحه ثم نضغط على المفتاح Open، فنلاحظ أنه تم إغلاق المستند الحالي وتم فتح المستند الذي قمنا باختياره. ويمكننا إجراء التعديلات التي نريدها على هذا الملف، كما يمكننا عمل نسخة احتياطية من هذا الملف، وذلك بفتح القائمة فايل واختيار Save As، ثم نقوم بتحديد الموضع الجديد لحفظ الملف، أو نقوم بتغيير اسم الملف ونضغط Save، فيتم عمل نسخة احتياطية من الملف باسم آخر، ويتم فتح هذه النسخة داخل البرنامج. وللخروج من البرنامج نفتح القائمة فايل ونختار Exit. سوف نتعرف في هذا الجزء على استخدامات الأمر Run. ويستخدم الأمر Run لتشغيل البرامج المثبتة على الجهاز والبرامج الملحقة بنظام التشغيل، كما يستخدم لفتح الملفات والمجلدات الموجودة على نفس الحاسب أو على أي حاسب آخر متصل بالشبكة المحلية Local Network. كما يمكن استخدامه لفتح مواقع الويب الموجودة على شبكة الإنترنت. وللوصول إلى الأمر Run نفتح القائمة Start ونختار Run، فيتم فتح المربع الحواري Run، فنلاحظ ظهور آخر عنصر تم فتحه باستخدام الأمر Run داخل الخانة Open. وبالضغط على مفتاح السهم يمين هذه الخانة نلاحظ ظهور قائمة بالعناصر التي تم فتحها سابقا باستخدام هذا الأمر.
ولفتح أحد البرامج التي تم تثبيتها داخل الجهاز وليكن البرنامج ونامب عن طريق هذا المربع الحواري، نقوم بكتابة اسم ومسار البرنامج الذي نريد تشغيله مباشرة، أو نقوم بالضغط على المفتاح براوز لتحديد مسار البرنامج، فنضغط على المفتاح براوز، ومن المربع الحواري براوز نقوم بتحديد مسار الملف، فنختار درايف إي من القائمة لوك إن، ثم نفتح المجلد بروجرامز ثم المجلد نامب، ونختار الملف التنفيذي executable file الذي يقوم بفتح البرنامج وهو الملف ونامب.exe، ثم نضغط Open فيظهر مسار واسم الملف التنفيذي داخل الخانة Open، فنضغط على المفتاح OK فيتم فتح البرنامج كما نرى. والآن نقوم بإغلاق هذا البرنامج وفتح المربع الحواري ران مرة أخرى، ويمكننا فتح أحد البرامج الملحقة داخل نظام التشغيل عن طريق إدخال اسم الملف التنفيذي الخاص بهذا البرنامج مباشرة داخل هذه الخانة، حيث لا يلزم كتابة مسار هذا الملف. فمثلا لتشغيل الآلة الحاسبة كالكوليتر نقوم بإدخال اسم الملف التنفيذي لهذا البرنامج وهو كالك، ثم نضغط OK فيتم فتح الآلة الحاسبة كما نرى. كما ذكرنا سابقا أنه يمكننا فتح المجلدات عن طريق استخدام الأمر run، فلفتح المجلد كارز الموجود داخل المجلد فوتوز والموجود داخل الدرايف إي نقوم بإدخال اسم ومسار المجلد كالتالي، ثم نضغط OK فيتم فتح المجلد كارز داخل هذه النافذة. ويمكننا فتح الملفات بنفس الطريقة، فلفتح ملف الفيديو فيديو 1 الموجود تحت المجلد My Document نقوم بكتابة اسم ومسار الملف كالتالي، ثم نضغط OK فيتم تشغيل الملف داخل برنامج Windows Media Player. ولفتح الموقع الخاص بالشركة على شبكة الإنترنت نقوم بإدخال اسم الموقع في هذه الخانة، ثم نضغط على المفتاح OK فيتم فتح الموقع الذي قمنا بتحديده داخل المتصفح الافتراضي المعرف داخل نظام التشغيل وهو مايكروسوفت انترنت اكسبلورر. في هذا الجزء سوف نتعرف على كيفية إجراء عمليات البحث المختلفة، كما سنتعرف على كيفية حصر نطاق البحث. ويمكننا نظام التشغيل Windows XP من البحث عن العديد من العناصر، حيث يمكننا من البحث عن الملفات والمجلدات أو عن جهاز حاسب آخر أو طابعة متصلة بالشبكة المحلية Local Network، أو عن الأشخاص الموجودين في الدليل Address Book الخاص بنا. كما يمكننا من البحث عن المعلومات التي نريدها من خلال شبكة الإنترنت. ولإجراء عمليات البحث المختلفة نفتح القائمة Start ونختار Search، فيتم فتح النافذة Search Results، وفي الجزء الأيسر من النافذة تظهر اللوحة Search Companion، والتي تحتوي على العديد من الارتباطات لإجراء عمليات البحث المختلفة. فنرى في أعلى هذا الجزء الارتباط Picture, Music or Video، ويستخدم هذا الارتباط للبحث عن ملفات الصور والصوت والفيديو. والارتباط Document يستخدم للبحث عن المستندات. ويستخدم الارتباط All Files and Folders للبحث عن أي نوع من أنواع الملفات بالإضافة إلى المجلدات. وللبحث عن جهاز حاسب آخر موجود على الشبكة المحلية أو البحث عن شخص داخل الدليل Address Book الخاص بنا نقوم باستخدام الارتباط Computers or People. كما يمكننا البحث عن معلومات داخل المساعدة الخاصة بالبرنامج عن طريق استخدام الارتباط Information in Help and Support Center، أو البحث عن معلومات من خلال شبكة الإنترنت، وذلك من خلال الارتباط
search the internet. فإذا أردنا على سبيل المثال البحث عن مستند له الاسم contacts، نقوم بالضغط على الارتباط documents، فيتم فتح الجزء الخاص بالبحث عن المستندات في نفس اللوحة. وفي الجزء last time it was modified نرى عدة خيارات تستخدم لتحديد تاريخ آخر تعديل تم على هذا الملف، وتفيد هذه الخيارات في حصر عملية البحث في الملفات التي تم تعديلها في فترة زمنية معينة، وذلك بدلا من إجراء عملية البحث في كافة الملفات. وفي حالة عدم تذكر تاريخ آخر تعديل تم على الملف نقوم باختيار don't remember، وهو الاختيار الافتراضي. وفي الخانة all or part of the document name يتم إدخال اسم الملف أو الجزء الذي نتذكره من اسم الملف الذي نريد البحث عنه، فندخل اسم الملف في هذه الخانة وهو contact، ثم نضغط على المفتاح search لبدء عملية البحث، فتبدأ عملية البحث ويظهر عدة ملفات لها الاسم contact. وفي حالة ظهور الملف المطلوب داخل الجزء details يمكننا إيقاف عملية البحث بالضغط على المفتاح stop. وعند انتهاء عملية البحث يظهر ناتج عملية البحث في الجزء details. وفي الجزء الأيسر من هذه النافذة يظهر عدد الملفات التي تم الحصول عليها أثناء عملية البحث، فإذا كان أحد هذه الملفات هو الملف الذي نريده بالفعل يمكننا إنهاء عملية البحث وإغلاق اللوحة search companion بالضغط على الارتباط yes finish searching. وإذا لم يكن الملف الذي نريده ضمن الملفات التي تم الحصول عليها أثناء عملية البحث فيمكننا تعديل اسم الملف الذي نريد البحث عنه أو إجراء عملية البحث باستخدام أحد الكلمات الموجودة في محتوى المستند، وذلك باستخدام الارتباط change file name or keywords. كما يمكننا البحث في ملفات النظام system files والملفات المخفية hidden files أثناء إجراء عملية البحث، وذلك باستخدام الارتباط include hidden and system files. كما يمكننا إجراء عملية بحث جديدة وذلك باستخدام الارتباط start a new search. نرى في الجزء details الملف context.dot وهو الملف الذي نريده بالفعل، ويمكننا الوصول إلى المجلد الموجود به هذا الملف بالضغط بالمفتاح الأيمن للماوس على هذا الملف واختيار Open Containing Folder من القائمة المختصرة، فيتم فتح المجلد الذي يحتوي الملف في نافذة منفصلة، ونلاحظ أن الملف تم اختياره تلقائيا داخل هذه النافذة. وفي بعض الأحيان قد نحتاج للبحث عن مستند لأن نتذكر اسمه ولكن نتذكر بعض الكلمات التي وردت بمحتوى هذا الملف، ويمكننا البحث عن الملف باستخدام هذه الكلمات. فللبحث عن مستند يحتوي على الكلمات auto labels نقوم بالضغط على الارتباط start a new search لإجراء عملية بحث جديدة، ثم نضغط على الارتباط document، ثم نقوم بحذف اسم الملف الموجود بهذه الخانة، وذلك لأننا نريد البحث عن كلمات داخل محتوى الملف وليس على ملف معين. والآن نضغط على الارتباط use advanced search options لإظهار خيارات البحث المتقدمة، وفي الخانة a word or phrase in the document نقوم بإدخال الكلمات الموجودة في محتوى الملف الذي نريد البحث عنه، فندخل الكلمات auto labels في هذه الخانة. ومن القائمة login يمكننا تحديد نطاق البحث، فإذا كنا قد قمنا بحفظ الملف الذي نريد البحث عنه داخل الدرايف E على سبيل المثال نقوم باختيار local disk E من هذه القائمة، وبذلك فإنه يتم البحث في الدرايف E فقط وليس في جميع الدرايفز الموجودة بالجهاز. وأسفل هذه القائمة يظهر جزئين، ولفتح أي من هذين الجزئين نضغط على مفتاح السهم الموجود بجانب اسم هذا الجزء، ومن الجزء what size is it يمكننا اختيار الحجم التقريبي للملف وذلك لتقليل وقت البحث. وبفتح الجزء more advanced نرى العديد من الخيارات الأخرى، فاختيار search system folders يتم البحث في مجلدات نظام التشغيل، وباختيار search hidden files and folders يتم البحث في الملفات والمجلدات المخفية، ونرى الاختيار search for folders وهو مختار في الحالة الافتراضية، ويعمل هذا الاختيار
على البحث في المجلدات الفرعية، وباختيار كيس سنسيتيف فإنه عند إجراء عملية البحث يتم البحث عن اسم الملف أو الكلمات الموجودة داخل محتوى الملف بنفس حالة الأحرف التي تم كتابة الكلمات بها داخل هذه الخانات. ولكي نتمكن من البحث داخل وسيط التخزين تيب باك اب أثناء عملية البحث، نقوم باختيار سيرش تيب باك اب، ولإجراء عملية البحث نضغط على المفتاح سيرش. فتظهر قائمة بجميع الملفات الموجودة داخل الدرايف اي والتي تحتوي على الكلمات auto levels. ولإنهاء عملية البحث نضغط على الارتباط yes finish searching. سوف نتعرف في هذا الجزء على كيفية استخدام الوايلد كارد كاركترز في إجراء عمليات البحث. والوايلد كارد كاركترز عبارة عن رموز خاصة مثل ستار و question mark تستخدم للتعبير عن حرف أو عدة أحرف أثناء عملية البحث، ويستخدم الرمز ستار للتعبير عن أي عدد من الأحرف، بينما يستخدم الرمز question mark للتعبير عن حرف واحد فقط. فنفترض أننا نريد البحث عن صورة يحتوي اسمها على الكلمة aircraft، فنقوم باختيار picture music or video من هذا الجزء، ثم نشغل الاختيار pictures and photos، وفي الخانة all or part of the file name ندخل اسم أو جزء من اسم الصورة التي نريد البحث عنها، فندخل الكلمة aircraft ونضغط على الارتباط use advanced search options لإظهار خيارات البحث المتقدمة. ومن القائمة login نقوم بتحديد نطاق البحث، فنختار local disk E من هذه القائمة، ثم نضغط على المفتاح search. وبعد انتهاء عملية البحث نلاحظ ظهور أكثر من 200 صورة يحتوي اسمها على الكلمة aircraft. وبالنظر إلى امتدادات هذه الملفات نلاحظ أنها من أنواع مختلفة. فإذا أردنا على سبيل المثال البحث عن جميع الصور من النوع PNB والتي يبدأ اسمها بالكلمة aircraft، نضغط على الارتباط change file name or keywords ونختار only search file names، وذلك للبحث عن أسماء الملفات فقط. وفي هذه الخانة نقوم بإدخال الرمز ستار بعد الكلمة aircraft مباشرة، ثم ندخل علامة الفصل دوت يليها امتداد الملف وهو PNB. وهذه الصيغة تعني أننا نريد البحث عن جميع الملفات من النوع PNB والتي يبدأ اسمها بالكلمة aircraft، وتم استخدام الرمز ستار في هذه الصيغة للتعبير عن أي عدد من الأحرف، وذلك لأننا نريد البحث عن جميع الملفات التي تبدأ بالكلمة aircraft والتي لها أي عدد من الأحرف. والإجراء عملية البحث نضغط على المفتاح search، فتظهر نتيجة البحث في الجزء الأيمن من النافذة. وبملاحظة أسماء هذه الملفات نلاحظ أن أسماء بعض الملفات تحتوي على حرف واحد فقط في نهاية الكلمة aircraft، والبعض الآخر يحتوي على حرفين أو 3 أحرف. ومن هنا نستنتج أن الرمز ستار يستخدم لتمثيل أي عدد من الأحرف. وكما ذكرنا سابقا أن الرمز question mark يستخدم للتعبير عن حرف واحد فقط. فإذا أردنا على سبيل المثال البحث عن جميع الملفات من النوع PNB والتي تبدأ بالكلمة aircraft يليها حرفين فقط، نضغط على الارتباط change file name or keywords، ثم نعدل صيغة البحث فنقوم بحذف الرمز ستار وندخل الرمز question mark مرتين، حيث أن كل رمز question mark يمثل حرف واحد فقط. والآن نضغط على المفتاح search لإجراء عملية البحث. وعند انتهاء عملية البحث نلاحظ أن جميع الملفات تحتوي على حرفين في نهاية الكلمة aircraft، ومن هنا نستنتج أن كل رمز question mark يمثل حرف واحد فقط. ويمكننا حفظ صيغة وإعدادات عملية البحث كملف بحيث يمكننا استخدامها فيما بعد، ويتم ذلك بفتح القائمة فايل واختيار save search.
أو بالضغط المفتاح على الماوس الأيمن في أي موضع خارجي داخل الجزء Details واختيار Save Search من القائمة المختصرة، ومن المربع الحواري Save Search ندخل اسم هذا الملف في الخانة File Name أو نقوم باستخدام الاسم الافتراضي، ثم نضغط على المفتاح Save. ولإنهاء عملية البحث نضغط على الارتباط Yes Finished Searching. يحتوي نظام التشغيل Windows XP على العديد من مصادر الحصول على المساعدة، والتي تمكننا من إنجاز العديد من المهام أو لحل بعض المشاكل التي تحدث أثناء العمل بالجهاز، أو للتعرف على كيفية عمل جهاز الحاسب. وللحصول على المساعدة Help نضغط على المفتاح Start ونختار Help and Support، فيتم فتح النافذة Help and Support Center. وفي الشريط العلوي من هذه اللوحة تظهر عدة مفاتيح تستخدم للتنقل بين صفحات المساعدة التي نقوم بفتحها داخل هذه النافذة، بالإضافة إلى عدة مفاتيح أخرى. ونرى في الجزء Pick a Help Topic العديد من الارتباطات التي تمكننا من الحصول على المساعدة للعناصر المختلفة داخل نظام التشغيل، بالإضافة إلى العديد من الارتباطات التي تستخدم لصيانة الجهاز وحل المشكلات. وفي الجزء بدون نرى العديد من الارتباطات لبعض المقالات على شبكة الإنترنت والمتعلقة بحل بعض المشاكل وتحسين أداء نظام التشغيل Windows XP، بالإضافة إلى العديد من المقالات الأخرى. ويتم تحديث الارتباطات الخاصة بهذه المقالات تلقائيا كلما توفرت مقالات جديدة. ويجب ملاحظة أن الارتباطات الخاصة بهذه المقالات لا تظهر إلا في حالة اتصالنا بشبكة الإنترنت. وفي الجزء Pick a Task نرى العديد من الارتباطات التي تستخدم لعمل تحديث في نظام التشغيل Windows XP، أو للتعرف على المكونات المادية Computer Hardware والبرامج Programs المتوافقة مع نظام التشغيل Windows XP، أو للتراجع عن التغييرات التي أجريت على جهاز الحاسب والتي قد تكون تسببت في بعض الأعطال، أو لاستخدام العديد من الأدوات للتعرف على المعلومات المتعلقة بالحاسب وتشخيص الأعطال. وإذا كنا متصلين بشبكة الإنترنت فيمكننا الحصول على المساعدة، وذلك من خلال الجزء Ask for Assistance، حيث يمكننا استضافة أحد الأصدقاء أو الخبراء إلى الحاسب الشخصي الخاص بنا من خلال شبكة الإنترنت، وذلك عن طريق استخدام الأمر Remote Assistance. كما يمكننا الحصول على الدعم الفني من خلال الموقع الخاص بشركة مايكروسوفت، أو التعرف على العديد من المعلومات الخاصة بنظام التشغيل Windows XP من خلال مجموعات المناقشة Windows XP News Groups. ويمكننا الحصول على المساعدة المتعلقة بعنصر أو بأمر معين داخل نظام التشغيل، وذلك بدلالة العنوان Keyword الخاص بهذا العنصر. فمثلا للحصول على مواضيع المساعدة المتعلقة بالخطوط Fonts نضغط على المفتاح Index الموجود بالشريط العلوي للنافذة ونقوم بإدخال الكلمة Fonts في هذه الخانة. فنلاحظ أنه يتم عمل دوران لمحتويات هذه القائمة أثناء إدخال الكتابات داخل هذه الخانة حتى تظهر الكلمة Fonts. ونرى أسفل هذا العنوان Fonts العديد من الموضوعات المتعلقة بهذا العنوان، فنقوم باختيار الموضوع الذي نريده من هذه القائمة وليكن Adding، ثم نضغط على المفتاح Display، فيتم عرض المعلومات الخاصة بالموضوع الذي قمنا باختياره في الجزء الأيمن من النافذة. وفي الجزء الأيمن يظهر عدة ارتباطات باللون الأخضر، وبالضغط على أي من هذه الارتباطات يظهر المربع Screen Tab تظهر به بيانات لتعريف العنصر الذي قمنا بالضغط عليه. ويمكننا البحث عن المساعدة الخاصة بموضوع معين عن طريق إدخال الكلمات المعبرة عن الموضوع الذي نريد البحث عنه. فمثلا للتعرف على كيفية إضافة جهاز جديد داخل النظام ندخل الكلمات Add a new hardware في الخانة Search، ثم نضغط على المفتاح Starting Search، فيتم عرض ناتج البحث في الجزء Search Result، فنقوم باختيار الموضوع الذي نريده من هذه القائمة وليكن Installing Devices Overview،
فيتم عرض المساعدة المتعلقة بهذا الموضوع في الجزء الأيمن. وللتعرف على طريقة أخرى للحصول على المساعدة HELP، نقوم بإغلاق هذه النافذة، ثم نفتح أحد المربعات الحوارية الخاصة بنظام التشغيل، وليكن Display Properties، ويمكننا إظهار المساعدة الخاصة بأي من هذه الخانات والمفاتيح بالضغط على المفتاح بجوار المفتاح كلوز من شريط العنوان، فيتحول شكل مؤشر الماوس إلى الشكل الذي نراه، فنقوم بالضغط على الجزء الذي نريد إظهار المساعدة الخاصة به، فيظهر المربع سكرين تب، وتظهر به المعلومات المتعلقة بوظيفة هذا الجزء. كما يمكننا إظهار المساعدة الخاصة بأي جزء بالضغط عليه في مفتاح الماوس الأيمن واختيار Watch This، فتظهر وظيفة هذا الجزء في المربع سكرين تب. ويمكننا نسخ أو طباعة المعلومات التي تظهر داخل المربع سكرين تب، وذلك بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن في أي موضع على المربع سكرين تب، فتظهر القائمة المختصرة، فنقوم باختيار كوبي لأخذ نسخة من هذه الكتابات، أو نختار Print Topic لطباعتها.